يحب البشر تقسيم الواقع إلى أجزاء زمنية والتي نعتبرها الماضي والحاضر والمستقبل. دائما ما يكون الحاضر هو الأصعب في الاحتفاظ به، لأنه دائما ما يصبح الماضي والمستقبل يأتي هنا، ثم يصبح الماضي قبل أن نعرف ما حدث. فالماضي للكثير من الناس هو الشيء الجميل الذي يحب تذكره، فدائما ما يحب البشر الحنين إلى الماضي. فهناك ما نتذكره من الماضي، وهناك ما سمعنا عنه ولم نراه ونعتقد أنه أصبح غير موجود في عصرنا الحالي. ومع مر الزمان يصبح هناك الكثير من الأشياء التي يمكننا العودة بها وتذكرها وتسليط الضوء عليها. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 أشياء يعتقد معظم الناس أنها بقايا حقبة زمنية ماضية، وهي لا تزال موجودة حتى اليوم. 5. حوض بناء السفن الذي بنى تايتانيك. هارلاند وولف ليس بأي حال اسما مألوفا لمعظم الناس. ربما يتعين عليك البحث في جوجل لمعرفة ما تفعله الشركة. إذا قمت بذلك فقد تجد في موقع الويب الخاص بهم، حيث يعرضون تفاصيل معاملاتهم التجارية الحالية، والتي تتضمن تركيزا كبيرا على أشياء مثل طاقة الرياح والمد والجزر. إذا من الممكن أنهم الآن شركة طاقة بديلة أو شركة هندسية، لكن هذا ليس مطلبهم الرئيسي بالشهرة. قام هارلاند وولف ببناء تايتانيك، فقد كان حوض بناء السفن في بلفاست معروفا بشكل أساسي بشركة بناء السفن في أوائل العقد الأول من القرن 21، وكانت أعمالهم بالكامل هي بناء السفن حتى أواخر عام 2003، ثم بدأوا في التحول، وبحلول عام 2011 كان 75% من الأعمال عبارة عن طاقة متجددة في الخارج. 4. الموت الأسود. إذا كان هناك شيء واحد نعرفه جميعا هذه الأيام فهو جائحة كورونا، ويبدو أننا أقل قلقا حيالها الآن بعد عامين من التأثر بها، وهذا يعطي نظرة ثاقبة مثيرة للاهتمام حول كيفية تعامل البشر مع المرض. كان عامان من كورونا كفيل لنا جميعا لنريد المضي قدما بعدهم. لذلك من المدهش بعض الشيء أن نسمع أن الطاعون المعروف بالموت الأسود لا يزال يقوم بعمله. قتل الطاعون الأسود حوالي 25 مليون شخص في القرن 14، والذي كان في ذلك الوقت جزءا كبيرا من سكان العالم. وعلى الرغم من أنه أقل انتشارا هذه الأيام، إلا أنه ما زال يوجد من يصابون به في جميع أنحاء العالم. لذلك فهو ما زال موجود، وليس ذلك فحسب، بل إنه ما زال يقتل. ففي جميع أنحاء العالم كان هناك أكثر من 3200 حالة بين عامين 2010 و 2015، وحوالي 600 حالة وفاة. 3. أول شركة أفلام في العالم. على الرغم من وجود كاميرات الأفلام منذ ثلاثينيات القرن 19، فقد تم عرض أول فيلم تجاري على الإطلاق في مقهى فرنسي في عام 1895. كان هذا هو نفس العام الذي تم فيه تأسيس شركة جيومونت فيلم، وهي أول شركة أفلام في الوجود. بدأت ثورة في الترفيه ورواية القصص التي تحولت من حكايات صامتة بالأبيض والأسود إلى أفلام عن السراويل القاتلة. ولا تزال شركة جيومونت موجودة حتى اليوم، واشتهرت الشركة بإنتاج عدد من أفلام هيتشكوك المبكرة، وفي السنوات الأخيرة أنتجت أفلام مثل ليون المحترف والعنصر الخامس وظهور هانيبال. 2. ثعالب الماء العملاقة. في
في كثير من الأحيان إذا كنت تقضي وقتا كافيا على وسائل التواصل الاجتماعي فإن مقطع الفيديو الذي يظهر فيه ثعلب الماء سيتجاوز بلا شك مخططك الزمني. يحب الناس ثعالب الماء، وفي بعض أنحاء العالم أصبحوا حيوانات أليفة منزلية شهيرة. إنهم يشبهون القطط المائية ذات الأيدي، لذا يمكنك تخيل جاذبيتها. تخيل الآن واحدا يبلغ طوله 6 أقدام يمكنه محاربة الكيمن، وهو نوع يرتبط ارتباطا وثيقا بالتماسيح. إذا كان هذا يبدو لك في عصور ما قبل التاريخ فأنت لست على حق تماما. ثعالب الماء العملاقة موجودة الآن في العالم على الرغم من أنها مهددة بالانقراض. إذا توجهت إلى البرازيل فقد تتمكن من العثور عليها في أنظمة الأنهار المختلفة مثل الأمازون، ويصل وزن كل منهما إلى 75 رطلا، وهو النوع الوحيد من ثعالب الماء الذي يصطاد أيضا في مجموعات مع 6 إلى 8، ومنهم من يصرخون في طريقهم عبر عتمة الأنهار عند غروب الشمس. أولا، سيرك البرغوث. يعتبر سيرك البراغيث جزءا كبيرا من حقبة ماضية، ومن المحتمل أن يكون عدد قليل جدا من الناس اليوم قد رأوا واحدة حتى لو كانوا يعرفون ما هو. الاسم ليس خدعة، الفكرة هنا هي أن شخص ما جمع البراغيث معا وأجبرهم على القيام بالحيل في نسخة طبق الأصل من سيرك صغير. المفهوم أقدم بكثير مما تعتقد، ويعود تاريخه إلى القرن ال15 الميلادي. استخدم صانع الساعات المعروفون بقدرتهم على صنع تروس دقيقة وأجزاء معدنية سيرك البراغيث أساسا كأداة تسويق. في إحدى القصص صنع صانع ساعات سلسلة صغيرة من الذهب ولفها حول برغوث ليجعلها ترسم عربة صغيرة، في حين أن معظم سيرك البراغيث كانت مجرد حيل يتم تشغيلها بواسطة آليات صغيرة ومغناطيس، إلا أن بعضها لم يكن كذلك. في القرن ال19 زعم أن لويس برتولوتو أعاد تشكيل معركة نابليون في وتريلو مع أكثر من 400 براغيث في الزي العسكري. ولا يمكن تعليم البراغيث حيلا فعلية بالطبع، لكن يمكن التنبؤ بها ويمكن كبح جماحها، ويمكنهم القفز على الأقل 50 ضعف ارتفاعهم. يزعم أحد المصادر أن قوتهم تتساوى أيضا مع سحب الإنسان لفلين. لهذه الأسباب إذا كان بإمكانك كبح جماحهم فيمكنهم القفز وسحب الأشياء التي يمكن للجمهور رؤيتها بالعين المجردة، حتى لو كانت البراغيث نفسها غير مرئية من مسافة بعيدة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.